السلام عليكم اخواتي. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا غراتان بالبطاطا والكفته سريع التحضير. كناخذوا بسم الله بطاطا، كنقطعوها مربعات الكمية اللي بغيتي، كنسلقوها في شوية د الملحة حتى كتسلق ونخليوها جانبا. كنرجعوا للمقله، كنقطعوا فيها جوج بصلات مشلضين، واحد ثلاثة فصوص ديال الثوم، شوية ديال زيت البلدية اولا الرومية اللي موجود، نشحروها حتى كتهبط. كنضيفوا الكفتة الكمية اللي عندك، نشحروه نخلطو مزيان ونضيفوا سكنجبير، الملحة المنسمه بالاعشاب ما كايناش كديري العادية، البزار، سكنجبير، خرقوم، نخلطو مزيان ونضيفوا واحد الزلافه ديال la sauce اللي وجدنا في الدار. كنرجعوا للبطيطه، كان البطيطات الصغار كنديروهم في المقطعين في ال moule، نستفوه مزيان ونديروا la sauce اللي خليها شوية ما تكونش ناشفة باش ديك la sauce تنزل على البطاطا وتجي لذيذة. نستفوها مزيان بحال هكا فوق من ال moule، ومن بعد كندردروا عليها الفرماج احمر مخلط مع موتزاريلا اولا حتى الا كان موجود غير واحد فيهم ماشي مشكل. نستفوه مزيان بحال هكا. الفران كيكون سخون، كنديرو غير باش يذوب لينا الفرماج من فوق وتحمر. من بعد هاي كتخرج نقدموها بالصحة والراحة. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في شي اخرى ان شاء الله.